ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في عالم كريمة رمزي. ضمن سلسلة حلويات العيد. راه قرب السلامة عيد الأضحى، الله يدخلوا علينا وعليكم وعلى المسلمين أجمعين بالصحة والسلامة، والله يتقبل الصيام من الجميع. بغيت نقدم لكم اليوم واحد الفقاس كيجي لذيذ وبمكونات بسيطة وفي المتناول وناجح 100%، ما كيتكسر ما حتى شي حاجة، خصوصا بالنسبة للمبتدئات. انا سبق لي وحضرت معكم في القناه الفقاس باللوز وايضا الفقاس بالفواكه المعسله، وقلت علاش لا نقدم لكم حتى هذا الفقاس هذا، وراه بمكونات كيف كتشوفوا قدامكم اقتصاديه، والمذاق غادي يجي رائع وغادي يعجبكم ان شاء الله. نشوفوا المقادير اللي غنحتاجوا لهذا الفقاس هذا. عندي 6 ديال البيضات بدرجه حراره المطبخ، غادي ندير غير 5 في هذا الفقاس، وغادي ناخذ ابيض البيضه 6، يعني البيضه الستة غادي ناخذ لها غير الابيض ونحتفظ بالاصفر اللي غادي ندهن به الفقاس. وعندي بقياس كاس العنبه، راه هذا الكاس هذا راه نفس القياس ديال كاس العنبه، كاس ونص ديال الزيت، وبنفس القياس ايضا كاس ونص ديال السكر حبيبات سنيده. وعندي هنايا كاس مع مرج ديال الشوكولاط فيرميسيل. هذا المكون هذا ملي كنضيفوه للفقاس كيعطي واحد اللذه رائعه. تقدروا نتوما تعمروا الكاس حتى الفوق. هنايا انا درت كاس الا ربع ديال الشوكولاط فيرميسيل اسود، واحد القبيصه ديال الملح، وعندي هنايا واحد 2 ساشيات ديال الخميره المجموع فيهم 16 غرام، وعندي ساشي ديال فانيلا وزن 7.5 غرام، وعندي واحد ساشي ديال الفلون بنكهه الكراميل، حتى هو كيعطي واحد المذاق رائع، صدقوني الا جربتوه غادي يعجبكم. هذا الفلون هذا كيكون مسوس اللي كيتخلط مع نصف لتر ديال الحليب. وبالنسبه للدقيق انا عندي هنايا ديجا عندي كيلو ديال الدقيق خاص بالحلويات مغربل. غادي نشوف شحال غياخذ لي هذا الفقاس وغادي نقول لكم القياس، ونخلي لكم المقادير كالعاده في صندوق الوصف. نمشيو على بركه الله نشوفوا الطريقه. خديت واحد القصريه، انا راه بديت في تكسير البيض، ها هي الاولى، انا خديت لها الاصفر ها هو، نتمنى يكون واضح لكم. وغادي نبدا هكا ندير، والابيض ها هو درته في القصريه، وغادي نبدا نضيف هذا البيض كيف قلت لكم 5، والبيضه السادسه غادي ناخذوا ليها غير الابيض والاصفر نخليوه للدهن. والبيض يكون بدرجه حراره المطبخ، كنكسروها هكا وحده بوحده. راكم عارفين دابا كاين الصهد، نخافوا شي بيضه هكا تكون فاسده وتخرج لينا على المقادير وعلى الحلوه. الاحسن نجيبوا اناء ونكسروا بيضه ببيضه باش نتفاداو هاد الخطا هذا. المهم ها هو الحمد لله كلشي راه مزيان صافي. وغادي ندير واحد القبيصه ديال الملح ضروريه، اي حلوه في اي حاجه بحال هكا رشه ديال الملح. وغادي ندير السنيده راه قلت لكم كاس ونص، تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. وغادي ندير هاد الزيت حتى هو كاس ونص، وندير الساشي ديال الفانيلا. هانتوما كيف كتشوفوا راه مقادير بسيطه وفي المتناول، ولكن صدقوني كيجي لذيذ. وهكا كنوع من التغيير نغيروا، ديما كنديروا الفقاس ديال اللوز ولا ديال الفواكه المعسله، نغيروا بحال هكا. هذا كيعجب الوليدات حيت فيه الشكلاط. بالنسبه لهذا الشكلاط هذا غنخليه حتى الاخر باش ما يذوبش ليا، راكم عارفين حيت غنخلط بالايد ديالي. وبالنسبه لهذا الشكلاط انا راه كنجيب كميه وكنحتفظ به في المجمد، يعني الا ما عندكمش نتوما في المجمد ملي تجيبوه ديروه واحد الساعه على الاقل في المجمد باش يبقى هكا شاد في راسو وما يذوبش ليكم. صافي غادي نخلط بسم الله، نخلط هاد المكونات اللي بطبيعه الحال راه نقيه. انا راه كيعجبني نخدم باليد ديالي، نتوما لكم الاختيار، تقدروا تطربوا هذا الشيء بالطراب عاد تبداو تضيفوا الدقيق وديروا ايدكم. في جميع الاحوال غادي نستخدموا الايد صافي. السنيده كيف كنقول لكم كالعاده تكون رقيقه، ما تكونش خشنه، تكون ناعمه. ها هي دغيا دابت لينا صافي، دغيا هاد العناصر اندمجت، وما شاء الله الريحه طالعه زوينه ديال داك الفلون ديال الكراميل،
تقدروا ديروا صافلون ديال فانيلا، داكشي كيبقى لكم على حسب الذوق، ولكن الكراميل كيعطي واحد اللوغو اللي هو زوين في هذا الفقاس هذا. وملي كياكلوا عندكم الناس كيبقاو يستغربوا كيقولوا زعما مناش مصاوبين هذا الفقاس هذا. صافي انا خلطت هاد العناصر، اندمجت ليا دغيا. غادي نبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. كيف قلت لكم الدقيق راه مغربل، انا عندي هنا كيلو، ولكن غادي نشوف شحال غياخذ ليا هذا الفقاس. غير غربلت كيلو احتياط. اختاروا نوعيه اللي تكون جيده. صافي نبدا نجمع بحال هكا، ما نعجنش، غير كنجمع. وغادي نضيف هاد الشكلاط ونضيف الخمارات حتى هما ونبدا نجمع. وغادي نقطع باش ما يجيش الفيديو طويل، وملي غنسالي غادي نقول لكم شحال خدا ليا ديال دقيق الفورص. ها الفقاس بعد ما جمعته كيجي بهذا الشكل هذا. هانتوما العجينه ديالو ما كتكونش قاصحه وما كتكونش ثاني مرخوفه بزاف، بين وبين، باش نقدروا نتحكموا فيه ملي نبغيو نشكلوه. واللون ديالو كي شفتوا هذا راه اللون ديال الشوكولات وديال الكراميل، كيتبدل ليه اللون ديالو. بالنسبه لدقيق الفورص خدا ليا 900 غرام. كان عندنا 1000 غرام، خدا لينا 900 غرام، يعني من كيلو بقات لينا 100 غرام. انا غادي نحيد هذه القصريه ونظف سطح العمل، ونتلاقى انا وياكم باش نشكلوا هذا الفقاس. بعد ما نظفت سطح العمل خديت واحد اللاطه فرشتها الورق ديال الزبده. غادي نقطع دابا حرابل القياس اللي انا بغيتهم كبار ولا صغار. انا بغيت في هذا الحجم هذا، وغادي ندير لهم بحال هكا. راكم عارفين كما كنشكلوا الفقاس العادي ديالنا. وغادي ندير حرابل بحال هكا، هذا الشكل هذا هانتوما. وغادي نحطهم في اللاطه اللي قلت لكم، وغادي نكمل بنفس الطريقه. نقطع باش ما نطولش عليكم، ونتلاقى معكم ملي نكمل التشكيل ديال الحرابل اللي عندي. المهم الفقاس ديالنا بعد ما كملته في التشكيل هو هذا. انا درت 5 ديال الحرابل. خديت هنا واحد المعلقه ديال الكاكاو بودره، كاكاو المر، خلطتها مع داك الاصفر ديال البيضه، وضفت لها واحد 2 معالق ديال الماء عادي من الروبيني. وغادي نبدا ندهن دابا بحال هكا. بغيتو ديروا حتى هذه القهوه سريعه الذوبان ديروها حتى هي، ماشي مشكل. بما انني انا دايره الشكلاط قلت غادي ندهن بالشكلاط المر، كاكاو بودره. صافي ندهن بحال هكا من الجوانب وكل شيء. انا غادي نكمل الدهن ونتلاقى معكم. بعد ما كملت الدهن ديال الحرابل اللي عندي ديال الفقاس كامل، غادي ناخذ واحد الشوكه وغادي ندير بحال هكا خطوط كيف ما موالفين كنديروا في الفقاس. هذه هي بحال هكا بالظهر ديالها. بحال هكا. صافي. وكناخذ واحد العود ديال الشواء وكندير هكا 3 ديال التكات بحال هكا، غير باش ما يطرطقش لينا. هذا الفقاس هذا راه كيجي ناجح، ما كيتكسر ما والو، لان ما فيه لا لوز لا فواكه معسله. المهم انا غادي ندخلو الفران. الفران راه بارد، الفران ديال الغاز. وملي غادي ندخلو عاد غادي نشعل عليه، ودرجه الحراره تكون مهيله حتى يطيب نص طيبه، لان غادي يطيب غير نص طيبه. غادي نشوفوه هكا يشد في راسو، عاد غادي نخرجوه. النار تكون غير من التحت عليه كيف قلت لكم، وراه غادي يطيب غير نص طيبه. وحاولوا تبعدوه هكا على العافيه، يكون هكا في داك الرف العلوي، وتكون العافيه عليه مهيله. الا كان الفرن ديال الكهرباء نفس الشيء، شعلوا عليه غير من التحت والعافيه تكون مهيله. يعني ديروه على درجه حراره 150 ولا اقل، حيت غادي يطيب غير نص طيبه ومازال غيتبعوا الطياب. ونتلاقى معكم ان شاء الله ملي نخرجوه من الفران. الفقاس بعد ما خرجته من الفران ها هو كيجي على هذا الشكل هذا. هانتوما كي كتشوفوا
طاب غير النص ديال الطياب، يعني كنقدروا نهزوه ونتحكموا فيه. راه مازال سخون. انا غادي نخليه هنا في المطبخ، غادي نغطيه غير بواحد المنديل، ما غادي نفزقو لا بالماء لا حتى شي حاجه، وغادي نخليه غير ساعه ديال المكانه يبرد وندوز انا وياكم باش نقطعوه. بالنسبه للمبتدئات الا خافوا انه يتكسر لهم، يقدروا يحضروه في الليل ويخليوه يبات ليله كامله، ولا يوجدوه هكا في الصباح ويقطعوه في الليل، راه ما كيتكسر ما حتى شي حاجه والنتيجه كتكون رائعه. المهم بعد ساعه ان شاء الله نتلاقى معكم باش نقطعوا الفقاس. ها هو الفقاس بعد ما ارتاح ليا. دابا غادي نقطع معكم. انا غادي نقطعه بشكل مائل وانتم تقدروا تقطعوه هكايا، المهم داكشي كيبقى لكم اختياري. انا خليته ساعه ديال المكانه كيف قلت لكم حتى برد، ولا كنتو نتوما ما زربانينش وخفتوا يتكسر لكم خليوه يبات ليله كامله. بسم الله. كناخذوا واحد السكين اللي كيكون ماضي ماشي منشار، غير سكين عادي موس، وكنديروا بحال هكا. وبالنسبه للقياس نتوما اللي كتحكموا فيه، بغيتوه عريض ولا بغيتوه يبقى شويه رقيق، ومن الاحسن ما يكون لا عريض لا رقيق، حيت الا كان غليظ بزاف ما غاديش يطيب مزيان، ولا كان ثاني رقيق غادي يتحرق في الفران اللي غتدخلوه يطيب ثاني. ها نتوما شوفوا، ها هو على هذا الشكل هذا، شوفوا كي كيجي كي شفتوا ما فيش كسور. المهم انا غادي نستمر بنفس الطريقه، نقطع الحراب اللي عندي كاملين ونستفهم في اللاطه، ونتلاقى معكم ملي نبغي ندخلهم للفران. بعد ما كملت الفقاس ديالي في التقطيع، ها هو كيجي على هذا الشكل، استفتو في اللاطه. واخا تزاحموه ماشي مشكل، لان دابا غادي غير نكملوا ليه المراحل ديال الطياب ديالو. وباقي عندي هاد الكميه هذه حتى هي رانا قطعتها، وهادو راهم الجوانب كيف شفتوا ما فيه لا كسور لا حتى شي حاجه. المهم انا غادي ندخلو الفران يكون شاعل من قبل، وغادي نديرو انا لتحت. انا كنديرو لتحت، هذه هي العاده ديالي في التحمار ديال الفقاس، ما كنديروش الفوق، كنديرو لتحت. النار عليه من الفوق كتحمر هاد الجهه هذه، ومن بعد كنعاود ندير ليه بحال هكا، كنقلبو بحال هكا ونرجعو ثاني لنفس البلاصه لتحت تيتحمر ثاني الجهه الاخرى. وانتوما كل واحد والفران ديالو. المهم انا غادي نشعلو، كنديرو لتحت، النار عليه من الفوق، بحال ملي كنبغيو نطيبو البهله، النار عليه من الفوق حتى كيتحمر ليا هاد الفاس هذا. بعد كنخرج اللاطه ونعاود نقلبها ونحمر الجهه الاخرى، ونتلاقى معكم ان شاء الله في الشكل النهائي. ها هو الفقاس ديالنا اخوتي وخواتاتي، كيجي على هذا الشكل، صدقوني كيجي رائع. والمذاق ديال الشوكولاط فيرميسيل وديال الفلون ديال الكراميل كيعطيه واحد اللذه اللي ما تقدروش تقاوموها، وكتعجب الوليدات وكتعجب حتى الكبار. وكيشفتوا راه بمكونات بسيطه وفي المتناول. وهكا الحلويات عيد الاضحى، الله يدخلوا علينا وعليكم الصحه والسلامه، وناجح 100% بدون قصور. عطاني هاد كميه ما شاء الله لا باس بها. وهادو هما دوك الجوانب ديال الحرابل، قطعتهم حتى هما وحمرتهم، واللون ديالو راه هو كيكون بحال هكا. يعني اصلا ملي كنبداو نخدموا فيه كيولي اللون ديالو بحال الشكلاطي، يعني ماشي ابيض. وانا كنحمرو كيعجبني في هاد الشكل هذا. هانتوما شوفوا، غير تقابلوه باش ما يتحرقش ليكم، وكيجي مقرمش ولذيذ. انا غندوق لكم وحيده، بسم الله. ندوق غير من الجوانب وغادي تشوفوا، بسم الله. صدقوني المذاق لذيذ ورائع ما شهيتكم فيه. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا باللايك وبالتعليق اللي يشجعني نعطي اكثر. واللي مازال ما مشترك في عالم كريمه رمزي يشترك ويفعل الجرس باش يوصلكم الجديد. وشكرا لكم، وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.